إذن هاد لا فيديو إن شاء الله غيكون على لا فوتوسينتيز، آخر فيديو في الموديل ديال فيزيولوجي فيجيتال. التعريف ديال لا فوتوسينتيز ولا التركيب الضوئي سي لا فينومين دو ترانسفورماسيون دو لينيرجي لومينوز ان انرجي شيميك، يعني التحويل ديال الطاقة الشمسية لإنرجي شيميك. هاد الخاصية كتكون فقط عند لوغيني فيجيتال. كنطلقوا عليهم واحد المصطلح ديال اوتوتروف، يعني عندهم القدرة انهم ينتجوا les constitutions capables de fabriquer leur constitution. بالنسبه للبلاصه فين كتوقع لا فوتوسينثيز ولا التركيب الضوئي، كتوقع بالضبط في لا كلوروبلاست. فوالا لا فوتوسينثيز كتكون من جوج المراحل، فاز كلير اي فاز سومبر. بالنسبه لا فاز كلير هي اللي كتحتاج لينيرجي لومينوز، فوالا كي ديبون دو لا لوميير. هنا الهدف منها هو ننتجو لا تي بي اي لو بوتنسيال ريدكتور ان ا دي بي اش اش بلس اللي غنحتاجوه في لا فاز الثانيه من لا فوتوسينثيز اللي هي لا فاز سومبر. فوالا غنشرحوا هنا لا فاز كلير. اول حاجه هذا انيماسيون ديال لو ممبران تيلاكويديان، هنا كلوروبلاست ستروما، هنا لا لوميير تيلاكويديان. اول حاجه هو لو فوتوسيستيم دو لي زونتين كوليكتريس ديال لو فوتوسيستيم دو غيستقبلوا لا لوميير. ابري هاد المعين اللي بالخضر هو لو كلوروفيل. هاد لو كلوروفيل غايليبيري لي زيليكترون. ملي غايليبيري لي زيليكترون، هاد لي زيليكترون غيستقبلهم لو بلاستوكينين. فوالا ابري لو بلاستوكينين غيدوزو لينا لي بروتون اش بلس اللي كاينين في لو كلوروبلاست ستروما لانتيريور لا لوميير تيلاكويديان، وهذا الشيء غيسمح لينا انه يتراكموا عندنا لي بروتون اش بلس في لانتيريور ديال لا لوميير تيلاكويديان باش يتنتج عندنا واحد لو غراديون دي بروتون. هنا غتنقص، غيكون لا كونتيتي ديال لي بروتون اش بلس ناقصه، وهنا غتزاد. فوالا ابري هاد لي زيليكترون غيكملوا لو شومان ديالهم، غيدوزو على لو سيتوكروم، ابري لو بلاستوكينين، عاد يوصلوا للفوتوسيستيم 1. حتى لهنا مزيان. ولكن واحد النقطه جد مهمه هو بالنسبه لهاد لا كلوروفيل، ملي فقد لي زيليكترون ديالو خاصو يريكوبيريهم. منين غيجيبهم من لا موليكول ديال H2O، غيوقع عليها لا فوتوليز باش تعطينا لا موليكول ديال O2 بلس واحد لا موليكول ديال H بلس باش يعوض دوك لي زيليكترون اللي مشاو ليه. حتى لهنا مزيان. ابري ملي هاد لا فوتوسيستيم 1 عاوتاني غيتبت لا لوميير، لي زيليكترون غيكملوا لو شومان ديالهم لو فيريدوكسين تاع فينير باش اونفان غنديروا لا ريدكسيون ديال واحد لا موليكول ان ا دي بي بلس وغتعطينا الان ا دي بي اش. منين غنجيبوا هاد لي بروتون اش بلس؟ غنجيبوهم من الوسط اللي هو لو كلوروبلاست ستروما، وغنكونوا نتجنا le potentiel réducteur in ADPH+. Après, les électrons les accumulés لينا في l'intérieur غيخصهم يرجعوا عاوتاني لو كلوروبلاست ستروما. هنا باش غيرجعوا عبر لا تيبي سانتيتاز. هاد لا تيبي سانتيتاز باش انها تنقل لينا هاد لي بروتون اش بلس غتنتج لينا لا تيبي. غتجمع ما بين لا دي بي و البي اي وغتنتج لنا لا تي بي. وهذا هو الهدف من لا فاز كلير، نتجو لين ا دي بي بلس لو بوتنسيال ريدكتور و لا تي بي. ابري غتجي لا فاز سومبر اللي غنستعملوا فيها هاد لا تي بي ولينا دي بي اش بلس. هاد لا فاز سومبر اللي ما كتحتاج انديبوندون دو لا لوميير، ما كتحتاج لا لوميير. اول مرحله في لا فاز سومبر هي لا فيكساسيون ديال لو سي او 2. اولا كتكون عندنا واحد لا موليكول ديال الريبولوز بيفوسفات، حيت كاينين جوج ديال لي فوسفات 1 و 2. اول حاجه غتثبت لينا واحد لا موليكول ديال لو سي او 2 عبر واحد لونزيم كنسميوه لو ريبوسكو. ها هو هاد لونزيم هذا لو ريبوسكو غيعاوننا باش نثبتوا هاد لا موليكول سي او 2 فوق من لو ريبولوز بيفوسفات.
ملي غنثبتوا لا موليكول ديالنا غنتحصلوا على واحد لا موليكول عندها 6 كربون 1 2 3 4 5 6 غنتحصلوا على واحد لا موليكول انستابل افيك 6 كربون. ابري هاد لا موليكول هادي غتنقسم لجوج ديال لي موليكول ديال 3 فوسفوغليسيرات. واحد لا موليكول ديال 3 فوسفوغليسيرات هي اللي غتكمل لو سيكل والاخرى لا. يعني غتنقسم باش تكون حيت هي انستابل، باش تكون ستابل خاصها تقسم لجوج ديال لي موليكول ديال 3 فوسفوغليسيرات. وحده فيهم غتكمل لو سيكل. هاد لو 3 فوسفوغليسيرات غتثبت واحد لو فوسفات. منين غتجيبو من لا تي بي لا فوسفوريلاسيون دو لا تي بي، يعني لا تي بي غتعطينا لا دي بي بلس بي اي، وداك بي اي هو اللي غيتثبت فوق لا موليكول ديال الفوسفوغليسيرات باش تولي 1 3 بي فوسفوغليسيرات. ابري هاد لا موليكول ديال 1 3 بي فوسفوغليسيرات غتحول غيمشي ليها هاد الفوسفور، هاد الفوسفات غيمشي ليها، هو هذا اللي مشى ليها. يعني ملي اون فوا غيمشي ليها غتكون عندنا الجليسيرالديد 3 فوسفات، وغيكون لوكسيداسيون ديال واحد لا موليكول ديال اني اد دي بي باش تعطينا ان اد دي بي بلس 6 بي اي. هاد بي اي منين جبناها حيت حيدنا هاد بي ال بفوسفات باش تولي جليسيرالديد 3 فوسفات. هذه هي المرحله الثانيه اللي هي لا فاز ديال لا ريدكسيون. كما قلت ملي قسمنا هاد لا موليكول الجوج ديال لي موليكول ديال 3 فوسفوغليسيرات قلت غير وحده اللي غتكمل لو شومان والاخرى لا، غنخليوها باش عاوتاني حتى هي تشارك في لو سيكل دير لو سيكل الاخرى. ابري هاد لا موليكول ديال 3 غليسيرالديد 3 فوسفات غتنتقل للمرحله التاليه ديال لا ريجينيراسيون دو لاكسيبتور دو سي او 2 اللي غتثبت جوج ديال لي موليكول ديال الكربون باش تعطينا عاوتاني لو ريبولوز بفوسفات، وغنكونوا كونسومينا لا تي بي. وهكذا لو سيكل كتستمر، هكذا لو سيكل كتستمر الى ما لا نهايه. يعني دائما لو سيكل على هذا لو سونس هذا. اذا هذا الشيء اللي كاين في لا فيزيولوجي فيجيتال. الفيديوهات الاخرين راه كنت ديجا حطيتهم، اللي بغى يرجع ليهم. ومسيره موفقه.